أجسامهم ظلمة القبر وكم من صريح مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري وكم من ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء قد كان من ساكن القبر فداوم على تقوى الإله فإنها أمان من الأهوال في موقف الحشر تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر